دابا في رمضان vraiment تتبان لك واحد النظرية في شكال. صراحة بزاف ديال الدراري ما فهموهاش، حتى انا ما فهمتهاش. كتلقى واحد النوع تقريبا العام كامل ديما sport، كتلقاه كيلعب مع فرقه، كتلقاه كيتريني ديما في la salle، جري، بزاف ديال الحوايج، وكتلقى ديك l'équipe كاملة كلهم تيلعبوا مع فراقي، كيترينيو، ما مبليينش. عكس واحد النوع اخر كتلقى العام كامل جوانات، كيدير كلشي، جميع انواع الطباوق، تصاوي، السيلي، فانيد، اي plan. في رمضان كلشي تيبغي يقصر. واحد الوقيته تيتلاقاو هاد صحاب التصاوي وقاقا واللعيبات مع صحاب sportif واللعيبات، يتلاقاو في tournoi. في نظركم شكون كيربح؟ غتكونوا كاملين تفرجتوا في هاد اللعيبة هادي. في نظركم شكون كيربح؟ مع العلم كتلقى هذوك صحاب التصاوي جبو تا هما دوزو البالون، تا هما كانوا كيحكوا البالون، ولكن شاءت الاقدار قلبوها بليا والظروف والحياة وكذا، عجبهم داك الهيت مشاو فيه. عكس الاخرين كتلقاهم باقيين صغار مثلا ولا كبار وكيترينيو وكذا وهادو ديما البالون. ملي كيتلاقاو شكون كيربح؟ عرفتوا شكون كيربح؟ باينة. جاوبوني في les commentaires الخوت، ما نقولش انايا، حيت هاد النظرية بغيت تفهم ليا صراحة، بغيت تفهم ليا.